Anyone in my way smacked, I don't take. I've got some things I've been just craving. هذا الشيء في ديك السي اسامه. هذا البطولات اللي لعبت، بطولات وطنية، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. سبعة الميداليات، وهذه اللي هنا كتبان لي مكتوبة فيها الجزائر. هذه بطولة الألعاب الإفريقية، هي اللي كنت لعبت في الجزائر، بطولة الاتحاد الإفريقي للوشو، بطولة هذه بطولة البحر الأبيض المتوسط، هذه البطولة العربية الثامنة للكبار. الاسم ديالي أسامة بن الحنين، من مواليد 2001، 11 6، حي الشنينات، أولاد تيمة، بطل المغرب سبعة ديال المرات على التوالي، وبطل العاب افريقية في الجزائر 2018، حصلت على الميداليه الذهبيه، ولعبت بطوله البحر الابيض المتوسط في 2018، حصلت على الميداليه الفضيه، ولعبت بطوله الاتحاد الافريقي للوشو، البطولة الخامسة في 2018، حصلت على الميداليه الذهبيه، ولعبت البطولة العربية الثامنة للكبار في 2023، حصلت على المرتبة الثانيه. كنت تكلم لنا على البداية ديالك. بديت الرياضة ديالي من الصغر ديالي، نديرو galas حدا la salle، وكنت تما كنحقق جميع البطولات، كنلعب فيهم كنحقق المرتبة الاولى. من تما عاد وليت كنشارك في بطولات جهويه وطنيه. لعبت بطوله المغرب من 2014 وانا كنلعب حتى 2018. من تما 2019 كان وقع واحد العطب في يديا، ما لعبتش 2019، وكنت لعبت 2020 و 2023. استمريت في الرياضة ديالي دون انقطاع، وبقيت نطابر حتى الحمد لله حققت واحد شوية من بزاف، اللي هو هادشي اللي وصل ليه دابا. شنو هو اول لقب خديتي خارج المغرب؟ اول لقب خديت خارج المغرب هو بطوله الالعاب الافريقية في الجزائر 2018. دولة الجزائر الشقيقه. الشقيقه. اي، اش هذا الشيء في ديك السي اسامه؟ هذو البطولات اللي لعبت. ممكن تورينا باش الناس يعرفوا؟ هادو اللي لعبت بطولات وطنية ذهبيه. هادو اللي قلتي لنا الميداليات ديال سبعة. بطولة بطولات المغرب. وطنيه. سبعة، وري نشوف. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. سبعة الميداليات، وهذه اللي هنا كتبان لي مكتوبة فيها الجزائر. هذه بطولة الألعاب الإفريقية، هي اللي كنت لعبت في الجزائر. هذه بطولة الاتحاد الإفريقي للوشو، بطولة الأندية هذه. هذه بطولة البحر الأبيض المتوسط. هذه البطولة العربية الثامنة للكبار. البطولة العربية اللي توجت بها مؤخرا. 2023 واخا. سي أسامة، شنو الطموح ديالك؟ الطموحات ديالي هو نمثل مدينة هوارة أحسن تمثيل، والمغرب خاصة حي شنينات، وما كرهتش نلعب بطولة العالم ونولي نلعب في ملتقيات دولية وبطولات دولية كبار مع الأكاديمية ولا مع الجامعة. الكلمة ديالي الأخيرة من هذا المنبر، كنبغي نوجه الشكر الجزيل ديالي للمساند الرسمي ديالي منذ الصغر ديالي، اللي هما الوالدين ديالي والأستاذ يونس ياسير، والشكر الجزيل لجمعية أبطال هوارة اللي من صغري وهي واقفة معايا، وجميع أعضاء تلاميذ الجمعية وجميع الدراري ديال الحي ديالي، وكنبغي نشكر الجامعة الملكية المغربية للوشو، الذي يترأسها الأستاذ عبد الرحمن السماري والمدير التقني عبد القادر بن قداري، وكنوجه شكر خاص لساكنة أولاد تيمة اللي تفاعلت معايا مؤخرا. كنبغي نوجه كلمة للمسؤولين باش يهتموا بهاد الأبطال اللي كاينين في هوارة، حيت فيها أبطال كثار ماشي غير واحد ولا جوج ولا ثلاثة، اللي هي مقبرة الأبطال اللي هي أولاد تيمة هوارة. وما كرهتش يكون شي دعم خاص لهاد الأبطال باش من هنا لقدام نشوفوا صورة زوينة على الحي ديالنا، حي شنينات وأولاد تيمة بالأخص. I've got some things I've been just craving.